السلام عليكم ورحمة الله. أزول في اللون قضية خطيرة راح نطرحها عليكم ونخليكم تشوفوا صاحبها اللي هو ضحية تاع سلوك مافياوي يحكيها لكم. شي يشبه الكذب، شي صعيب تصدقوا. أنا السيد هذايا اسمه سعيد ملوي، عرفته منذ بضعة أشهر. جا عندي القناة أمل تيفي وجوزناه في القناة وجاب دو شوف قنطار تاع الكوارت ودار حصتين إلى وهدر المسكين واش عنده، كشف واش كاين، ومازال المشكل تاعو ما تحلش. المشكل تاعو ماشي بدا عنده بضعة أشهر، يعني كالكو موا اللور مليكي جا من قبل ما يجي الأمل تيفي يهدر ولا لا. المشكل تاعو عنده 20 سنة. وكيفاش بدا هذا المشكل؟ بدا لما السيد هذا في عام 99 هو كان امبورتاتور، يجيب السلعه في الساكنه، يجيب دي كونتونير وكامل، ويبيع مام الربراب، يبيع الاخر، يعني يبيع مام للناس اللي هما ثاني يخدموا في هذا الشيء هذا، يعني بال. دخل جاب 54 كونتونير، جات ليه بنت جنرال تقول له، راه يقول لك بابا تشارك معنا، لأنه هما تاني يديروا لامبورتاسيون. هذاك الجنرال ما كفاش واش يجيب هو واش يامبورتي هو، حاب اللي يامبورتي فيه السيد هذا السعيد ملوي، حاب يزيد يدخل فيه، يشارك فيه طبعا باش الجنرالات يشاركوا الجنرالات يشاركوا بالكلمة. أنا صرات لي هذه وأنا عارفها، قال لك أنا كوسيون مورال، يدخل بلا دراهم، يدخل تما يوقف موراك الأمور كاع تمشي. وهذا السيد صراتو كيفي أنا، قال لا ما كاش شركة، أنا هاوي راني اليوم في المنفى وكذا، وزادت الأمور تطورت وكامل، وهو اليوم راهو في أمام العدالة. والمشكل تاع السيد هذا أنهم، لأنه هو بقى لي صار معاهم، كي يروح يشكي لي كوميسارات بوليس، لي بريغاد جوندارموري، غير يقول لهم كاين جنرال، يقولوا سانو ديباس، سمحنا روح خويا العزيز بعدنا. الحق هاد السيد حبوا يقتلوه ويتكلم بلي بروف، ماهوش يتكلم بالنهار. وداير في الفيديو هادي اللي نجوزها لكم، انه الفيديوهات تاع امل تيفي طبعا راحت لما بيراتاولنا القناه تاع يوتيوب. المهم سيدات تيراو عليه 54 رصاصه، تيراو على الطوموبيل تاعو ما قاسوهش، وزيد الكلاش اللي تيراو بها عليه، وجاب الماتريكول تاعو، جاب قدا صورو، لانه كان عنده جوج انستركسيون. الكلاش هذا عنده قصه. المهم انا نخليكم مع السي سعيد ملوي يحكي القصه تاعو بالعربيه الدارجه، ويحكيها تاني بالقبايليه، الناس اللي يفهموا بالقبايليه. فوالا، السلام عليكم، بون ايكوت اي بون كوراج السي سعيد ملوي، ومن بعد كاين دوزيام بارتي نزيدو نجوزوها. السلام عليكم. في الاول اتو لي زالجيريان، نهضر لكم بالعربيه ومن بعد ندير لا ترانسكسيون اون كابيل. بريميرمون غدوه ان شاء الله راح نفوت في لا جوستيس الجايه في البينال، نحكي لكم عقبت في 21 شان تلفزيون و 45 لي جورنو و 25 في اليوتيوب. عقبت بليزيور فوا يا بيرسون كي انترفيني كاع في الجيري، ني لا جوندارمي ني لا بوليس ني دي تو. غدوه راح ان شاء الله راح نفوت في لا جوستيس. غدوه ان شاء الله جو في دينونسي لي نون كي ديريير موا. بريميرمون هضرت بليزيور فوا في لاشين تلفزيون، ما يامنونيش الناس. دروك اليوم نبدا لكم كيفاه عندي المشكل من سنه 2000 حتى دروك. بريميرمون قبل 2000 avant 2000 j'étais importateur de l'alimentation هنا في الجزائر، و je suis exportateur في l'étranger. كنت exportateur في كندا، في لا بلجيك، في فرنسا،
j'étais actionnaire avec une société américaine et française. أنا اللي كنت نبعث لا مارشانديز لهنايا. البراب وبلونكي ولابيل اللي حبيتو تسقسيو عليه انا اللي كنت نبيع لهم لا ماتيير بريمير في ليترونجي باش ما تقولوش كون مسيو ملويه مهبول يكذب. اليوم نبدو لكم لي بيرسون ميم لي زاشتور عندي. ومن بعد en 99 j'ai importé la marchandise في الاخر في الاسبان في كندا. جبت العدس ولا مارغارين والاخر اللي تاع لا بواط واسمو لونتي بليزيور شوز و 54 كونتينر تاع الاخر تاع لا كاكيري. ومن بعد كي لحقت السلعه نتاعي في البول تاع بجيه يا جينيرال كي دارير بعث لي الاخر بنته لعندي قال لي اسك اون فا اسوسي سينون نحيت في لامبورتاسيون. انا واش قلت لها باسكو بعث لي بنته قلت لها انا ما ندير اسوسي معكم ما والو. قال لي تعطينا ان بورسونتاج نخليوك تخدم. ما حبيتش ندير لهم ان بورسونتاج. سيت بيرسون هو اللي دار لي لانترفونسيون في البون تاع بجيه. جو سوي ريسبونسابل واش اللي نقول. سي ان جينيرال هو اللي بلوكاني لي 54 كونتينر في بجيه. هو اللي بلوكاني العدس. هو اللي بلوكاني كلشي. لحق البابور نتاعو فوتو بريوريتي في البون تاع بجيه. بعد السلعه نتاعها حتى خلصت باش تخرج لي السلعه نتاعي. المومون اللي خرجوا لي السلعه نتاعي انايا كاين 54 كونتينر ديتوني باعوهم برا. كاين لي كليماتيزور باعوهم من برا. كاين 6 لي فواتور خرجوهم من برا. من هذاك النهار انا في المشاكل. كيس كو جي في جي ديبوزي بلانت هنا في الجيري كاع بريسك كاع لي كوميساريا اي لي بريغاد لا جوندارمي. وين نروح يقول لي سا نو ديباس. غير نقول لهم كاين انجينيور قال لك سا نو ديباس. دوك نحكي لكم كيفاه صرات باش يديروا لي المشكل. سيزوني كاع في البور عندي 20 سنه راني اون جوستيس معاهم. واش داروا؟ بعثوا لي اون بيرسون باش يقتلني. ils ont tiré هذا لا بيرسون. il y a plusieurs personnes. نقول لكم كي ديريير لابورتاسيون. نقول لكم كي ديريير اللي يحبوا يقتلوني. نمد لكم لي ريسبونسابل الجيريان تاع الحكومه سواء لا سيكوريتي ميليتير ولا لا جوندارمي ولا لا بوليس. هاو لو كلاش لو بيستولي ماتريال اللي تاع عليا. هاو النيميرو نمد لكم ميم نيميرو دو كلاش اللي تاع عليا. لو نيميرو دو كلاش اللي تاع عليا مارك مات 49 كاليبر 9 ملم numéro A 55418. Monsieur le هذا اللي حكم لا سيكوريتي ميليتير لو جينيرال اللي حكم لا سيكوريتي جينيرال في الجزائر. من صحابك اللي داروا لي المشكل. Ils ont tiré sur moi. Il y a 54 balles في داخل الطوموبيل. واحد ما انترفينا كاع في الجزائر. واحد ما انترفينا. هذا لا بيرسون اللي تير عليا بالكراش هذا. Il y a un commissaire impliqué. هو يخدم في لا سيكوريتي ميليتير. هذا اللي تاع عليه هو يخدم في لا سيكوريتي ميليتير. كانوا فيه 3. كاين ان ريسبونسابل دو لا دوان الجيريان. ما نقولكمش اسمه. في لا جوستيس غدوه ان شاء الله نقول لكم الاسم نتاعو. هادو هما كي سون ديريير موا. لو كراش هذا اذا حبيتو ديروا لونكيت. لو كراش هذا هو الكراش هذا روحوا عندي نديكم الاسم تاع الكراش. روحوا ديروا لونكيت. الكراش هذا هو اللي قتل. سي تري غراف. هو اللي قتل البروكور جينيرال والاخر الشاف دايره تاع سيدي عيش في الطريق تاع ادكار. اروحوا ديروا لونكيت. سي لا ميم بيرسون اللي داروا لي فو باراج لا سوتي سيدي عيش. مقبل ديبوزيت بلانت عند لا جوندارمري اون بريغاد دو لا جوندارمري. غير حل لونكيت. يا ان جينيرال هذا عيطوا له الى مناسي قالوا له تحبس لونكيت نتاعك.
من قبل ما هضرت في بليزيور تلفزيون ما نقدرش نهضر الهضره دي، دوك نهضرها باسكو انا نورمالمون انا عندنا شويه لا ليبرتي نقدروا نهضروا واش بوندون 20 ans هما ديك ديريير موا. لا بيرسون هذه الكلاش هذا كان عند جوج دانستركسيون في بجايه، كان عند في التروال تاع جوج دانستركسيون في بجايه، عيطوا سور بلاس ميم با ساعه ريكيبيراوه. جو دوموند ا مسيو لو جينيرال اللي راه حاكم لا جوندارمي الجيريان ولا لا سيكيورتي ميليتير يعيط لي نديكم كاع لي جوستيفيكاسيون عندي. لا بيرسون هذه جوج دقائق العشيه بعث لي مناس قال لك نقتلك، قلت له اذا حبيت تقتلني قتلني. كيس كي رافي هاو ومن بعد واش صرا ابري كاين الجماعه اللي راهم يديروا لي زانترفونسيون كي داريير موا بوندون 20 ans. 20 سنه انا اون جوستيس معاهم، 20 سنه انا اون جوستيس بجايه. حتى دروك غدوه ان شاء الله اللي يحب يفرج لودونس يجي غدوه ان شاء الله لاكور تاع بجايه اذا خلاوني نهضر. لاكور تاع بجايه نيميرو 3 نفوت غدوه ان شاء الله ابارتي دو 9h. اللي يحب يشوف واش نهضر راني هضرت كلش. دروك نقول لكم كيفاش صرات ثاني. لي كونتونير خرجوهم صحاب لادوان، لي كونتونير خرجوهم باعوهم لواحد اوقاس، لي فواتور ترافيكيو لي كارت غريز باعوهم لواحد اخر. هذا لو دواني هذا لو غران ريسبونسابل دو لا دوان avec un directeur de douane algérienne. هما اللي فينونساو لو تيروريست هذا. وهذا واش راهم يديروا؟ يخدم في لا سيكوريتي ميليتير في النهار، في الليل يروح يدير لي فو باراج افيك لو جيا، افيك الفيس افيك لو جيا. جو سوي ريسبونسابل واش يقول جيبوه نمد لكم. اذا ما لقيتوش لو نيميرو دو تليفون تاعو عيط لواحد الكوميسار هذا كي امبليكي، وهذا الكوميسار لو كان ما تلقاوش الاسم تاعو عيط لي لو ميم جور نهار ضربوني لو ميم جور. وهذا لو بروكيرور هذا اللي مات الله يرحمه كنت معاه في الطوموبيل انا وقدام باباه. راحوا جوج دقائق عيطوا لهم كوا جيتي افيك لو شيف دايره اي لو بروكيرور. واش داروا فو باراج في الطريق تاع تيزي وزو تاع هكا. ils ont tiré monsieur le procureur et monsieur le chef دايره تاع سيدي عيش. الحمد لله ربي انا ما كنتش داخل الطوموبيل، جيتي افيك كنت معاهم انايا. ils ont تيليفوني جوج دقائق. مي لي بيرسون هادو اذا راكم هادو الحكومه اذا عندكم دقيقه، اذا عندكم قطره تاع الدم ديزاجيريان عيطوا لي نمد لكم شكون اللي كان يدير لي فو باراج. هادو كانوا يخدموا دي فو باراج ويكريو السلاح نتاعهم 20 مليون النهار بالكراش، 5 مليون البيستولي باش يديروا لي فو باراج. عيطوا لي نفهمكم غدوه ان شاء الله اللي يحب يجي يشوف. دوك نعطيكم بالقبيليه باش يفهموا ثاني القبائل. نكيا importateur, le plus grand importateur de l'alimentation avant 2000. وين يبغى يروح هذه كونترولر يروح هذه كونتي السمار عندي يخدم الكرو هذه الزرمه اللي جيتي لامبورتاتور انا خاتيا. لكن الجيران كون كي ندي تساوي العكس لا مارغالي ندهن كي ودي صوب من البريان كي تدي صوب من الجيران الا العسيس يخدم 7000 سوق 6500 باسكو الا الجينيراليه يدي سابورتاي سلعه يخدم كي سيعجو. ومن بعد كي يخدم ايش يعيد الجنراليه ان هيك واحد انا نخدم واحد 50 قمه ان هيك ما سكت القوانين تسمى ان بورسونتاج باش كنجيك البور لقيت الساعه الساعه كي كنجاج قمه ناس كي شوي ليب الخدمه كان مش الحبسه مناسينيه هناك كن ناس من رميه ام كي يخدمن يخشم الوبر الزات يعني الحكومه البولاي لقيت خشمت الفابورينو السلعه لا مزون راس الكوتيا كانت الفابورين الجينيراليه لا القماخ من الجيريا كانت الفابورين لا مزون اعنس
الجلسه هذه الديشارجي غادي يزنز قبل لي نكيا ملي كيسحب نسمار عندي يخدم الكرون لاليمونطاسيون كان يداك عربون اللي مالنا تروح ليش جينيراليا تروح السمار ثاني ماشي مليون او ندير امبوسي صودين كيو ديز السلعه باش ذات الحكومه ما بغا الكولين ولا الكولين ما بغا السالين ولا السالين لو كان الشركه غاديز ماشي خصو لينيه مو شركه جينيراليه خميت ان بروبليم امشي يخدم يروح يدعى مساعد عمر بقايس سعد عمر لو ترانزيتارينو إدريس il est au courant il y a deux douaniers ils sont au courant ils falsifient les factures non trafiquent les factures bloqués pendant 20 ans cela 18 مليار et bloqués la fin 2019 حشمت cela 99 حشمت cela plus de 18 milliards détenus les conteneurs, détenus c'est les voitures, se font le port avec le directeur du port de Béjaïa, tout le monde est complice, se font avec le directeur de la recette, l'ancien directeur de la recette, se font tombeles, se font des tombeles, des fausses cartes grises, c'est des cartes grises en français. C'est des fausses cartes grises, en plein public. Niki je peux rien faire parce que mon assigné n'est que d'argent techniquement. Niki c'est d'argent ما بغا يطلع من الغمية. أو نديرو اللي غادي نكي أقبل اسمي خدمة لامبورتاسيون ربا باين أقبل اللي كومونسي لوجي في الكيس نكي دوزين العز كندا ماشي نكي كان ما سوسيتي اسميس بانشو. C'est une société américaine et française associée actionnaire avec Midimex, mais lui, import-export. J'étais le fournisseur. Label est c'est label. Quand on a les noms, mais si ça n'a pas de l'espèce, quand on a le label, est-ce que monsieur Muller les usait dans la matière première? Qui les usait ça dans la matière première? J'étais fournisseur à l'étranger, j'étais l'importateur en Algérie, j'étais investisseur avec l'Algérie. قال مسيو ملوي ستاني سكرول الحكومه ما بغا الكازينيون الحكومه ما بغا الكازينيون الكازي اول دانو ثايتني لي فواتوريين يشوفنا كاينين اجل مازال دوز كيس لي كونتينريين ادوهم غولين اكون وين حشم وين هني يوغن الزوغو قاس مدويين الشعراء ما هضر في قبيلي في الدغالة ماذا هو يثولي يدي لنا كافلين 54 صاصين كزاخم طوموبيل 54 بال طوموبيل زين سي ديجا 54 بال كزاخم طوموبيل يخدم لا سيكوريتي ميليتير وهي يخدم لا سيكوريتي ميليتير او نفكر النيميرو نورمالمون فكر او تسجيل او نعاودو سي اون ميترايور marque MAT 49 de calibre 9 mm, numéro A 55418. Le clash aérien illégal, juge d'instruction, le conférence avec l'agent X Nilkian, mais le conférence juge d'instruction, le guide. Une heure après, on rentre à Alger. دينا أقبل زاني نبوت في اللقاء ما دينا مس تليفون غير نضرب لينا جوج دقايق ريكوبيرينس مي من كي ساعة المسلمة غاسو ساعة ما يكون ساعة المسلمة ويرد النيميرو الكلاش ويرد النيميرو لا سيريان ويرد النيميرو تليفونس إمي غرا إمدن اسمي يترين في الليان يساوي لي قبيلي مولا. Il y a un commissaire impliqué, il y a un directeur de la douane impliqué, il y a un colonel, c'est un responsable de la douane de Béjaïa. Oui, il y a un quiz, c'est qu'un graffarino, asmité في اسمي يقموت وينانا تاعهم ربي بروكيرور جينيرال ينسدوك وين يقزون في السينما avec le chef d'Iran, il y
اللي غادي يسنك الطوموبيل وقبل الغن 5 minutes قبل الديمايل اللي غوصن الباب السجنيه البروكوروريه باسكو حوسها ولا جيليا لانترفونسيون غادي اون بو ريان فير البروكورور اللي الطوموبيليس l'un des témoins mais الطوموبيليس حكي راسي كلش 5 minutes شي عن خدمة فوق باراج بغيت نوض كار نوالاش مازال يكزح الطوموبيل باش نغني 3 على فان نغني البروكوروريه انا نغني شاف دايره نيكي اوزمون وديغالا يعني لو خلينا ولا كدير نغني راه خير ما الا الحكومه المثينه ادروح من غوريا نعز كنشرح ما ساغ الحق اي تجند هذا الغلط توتاليتي هاكا اللي تهضر هكا موسع الحق خاصنا ويتي الحبس سير بلاص الحمد لله ربي تلا باتي اسمي قال الحراك تلا شونجي شويه الحاله le général qui est impliqué déposer plainte à la gendarmerie de Gate, déposer plainte à la gendarmerie de Gate 2 fois. Comme madame la gendarmerie. Déposer la simple gendarmerie qui la série à Fiscal et l'enquête, il démarre l'enquête fictive. Sauter ça une semaine après, alors, le grand responsable de la gendarmerie de Gate déposer plainte. Parce que la police, un de leur a déposé plainte, quand ça ne dépasse. Alors, c'est un grand responsable de la gendarmerie. À ce moment-là, un de leur a déposé plainte, mais il a et commencé l'enquête juste très l'achat. Il a fait l'enquête, il a fait l'enquête, صوتي زقبيل الشيعة أتقام في مليون اسكيديل ناس نسكو ظلما فاي لامنا في عيا يدي سفر لي كوكو زوان اسكو تاكل كلك جو سفر يزيد تلا ان شاء الله هادي بين الصح ابارتير واسكي ان شاء الله هادي بين الصح باسكو اللي تهضر كي تلا هضر باش كي ام خلالها اللي تهضر كي هضر دوزاك لا جوندارمين باب جديد La gendarmerie de Bjdid, ils sont au courant. La sécurité militaire, Benakne, ils sont au courant. Les brigades de la gendarmerie, ils sont au courant. Tout le monde est au courant. Le cas de l'Aqmaqam et du Chian, a détenu 54 balles, tombées, a détenu les Mercedes, a détenu tombées. Le commissariat, la chance, est-ce qu'il y a un sefron? لو كان ماشي يعني لي جينيرو اللي ريسكموندين افون لو كان ماشي التليفون واش يسيغلي لي بروبليم لا مافيا هي اسكو اللي سوف لي طومبيل يا 54 بال لانس لي بال الكلاشايير لانس لي بال نو بيستولير لا بوليس جو سوي ريسبونسابل لا بوليس يا ان فيزي دو بومب لا دوان نا 150 جو سوي على 150 ويتغالي لا امشي يا زلمه خران كسلاس دين بال قزاق الطوموبيل لا تولي كسلاس دين بال الطوموبيل ودينا منهم ويشغل الحبس بوندون 5 mois يتساعد الحبس تولي قزاق كسلاس ديال ماشي انسان الطوموبيل اللي كان يتهضر هضرات لي شين تيليفزيون ديال هضرات لي شين ايترونجير هضرات كلا سويس هضرات كل لا شين واش ما يدير ليونا كاين ان سامبل بوليسي ان كابران لارمي يدير غادي يدير شي كيف يولد يهضر في الازوله أظن أن تهضر فيه حال الحمد لله إمي يكموسي لا جوستيس زي ما الحال أنا هضرت كلشي أزكى شراه وين يبغى نروح هادي يحس لوديونس أزكى شراه في الساعة غادي نروح في كيت بيرو لوديونس نيميرو 3 كلاكول ماشي غادي التريبيونال كلاكول غادي نروح على فرج لا شاريتون أزكى شراه أدرا ميم يسماون مجانية الدرا يسماون سي بون مي لا ويجينا الدرا يسماون اشني غير البروكور مسك الاودينس هذا الحاسب يسماون هذا هو غير خامسن هذا هو النيميرو تليفون هذا هو كلش ساخ توت اونريجستري توت لي بروف ساخنس وبخير هاي كتهضر كاينه حاش ميدوط على ليميت وقبل هضره والغدا هضره تخصيصيه تولي ميدوط تخصيصيه كوكوا هذا التلفزيون علاش
tous les jours تهضر تتهضر obligé انك تهضر la vérité. Mais il a appelé pour aller ينغ الحبس يا pas de problème بغى ينغ ليا aucun problème إلا ربي ما إلا ربي سبحانه يكتب لي ينغ الناس كرجال تقرا ينغ الناس كرجال. فوالا هذه اللي قلنا أعطيكم الصحة.